التايلنديون جاي يعبدون الاصنام. شوف هيك على الصنم، هذا الصنم الذهبي. استغفر الله، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، اعوذ بالله من الكفار، اعوذ بالله من الجهلاء يا اخي. شوف هيك يقعدون ويجون يخلون الشمع ويدعون اذا رادوا شيء منه، على اساس اذا يدعون واذا هذا يتقبل دعاهم. منو يقبل دعاهم؟ هاي الفياله، وذاك هذا هاي الفيل ابو الكرش. يا اخي جهلاء جهلاء جهلاء، بس هو شو تسوي؟ وهذا السنترال مال بانكوك، القلب، مثل شلون اكو بالنيويورك هم. جاي اصور طبعا، تقدرون ان تشوفونه من اليوتيوب حلقة كاملة 360 درجه. لا تنسون المتابعة وال like، كل فيديو اقوله لحد ما الا اخليكم.